هلو ماي دير ستودنتس، اهلا بيكم طلابي الاعزاء جريد 6 في حلقه جديده ودرس جديد من دروس الماث. النهارده ان شاء الله معانا اول حلقه من حلقات المراجعه النهائيه الخاصه بمنهج الماث السكند تيرم. النهارده ان شاء الله هنبدا بمراجعه الماث. الشيت ده هتقدر تلاقيه موجود في صندوق الوصف، تقدر تحمله وتحله معايا وانت بتشتغل الفيديو. اوكي يلا بينا كده يا شباب. question number 1 choose the correct answer. نيجاتيف 4 وابسوليوت فاليو نيجاتيف 4. الابسوليوت فاليو نيجاتيف 4 هتبقى 4، والنيجاتيف 4 انا هنا عندي النيجاتيف 4 وال4 which one is bigger؟ طبعا البوزيتيف هو الجريتر than from any negative number. طيب if absolute value of x equal 5 then x equal what؟ لما يكون الاكس inside الابسوليوت فاليو يبقى الاكس هنا has two value, one of them positive and another negative. اوكي يبقى انا في عندي 2 فاليو للنيجاتيف والبوزيتيف للاكس هتبقى 5 ونيجاتيف 5. لما يقول لي ابسوليوت فاليو نيجاتيف 9 بلس 3، الابسوليوت فاليو نيجاتيف 9 هتبقى 9 بلس 3 هتبقى ايكوال 12. ال 12 هنا هي موجوده في الزد يا مستر، تبقى هنا belong للزد. طيب نمبر 4 the integer included between negative 5 and 3. اول حاجه احنا نكتب النمبرز اللي بتوين النيجاتيف 5 وال 3. ادي نيجاتيف 4 نيجاتيف 3 نيجاتيف 2 نيجاتيف 1 0 1 2. هنا بقى بيقول لي ايه the integer included between، يعني مين في النمبرز دول اللي هيكون بتوين النيجاتيف 5 وال 3؟ هتلاقي هنا موجود النيجاتيف 2. نمبر 5 z بوزيتيف يونيون الزيرو يونيون الزد نيجاتيف. طبعا دي من النوتس اللي المفروض نبقى حافظينها، واللي بردك هتلاقيها موجوده في الشيت. عامل لك في اخر الشيت سامري لكل المنهج خاصه بالماث. ان الزد بوزيتيف يونيون الزيرو يونيون الزد نيجاتيف هتبقى ايكوال زد. نمبر 6 زد ديفرنس زد بوزيتيف، دي بردك من النوتس. يا ترى ايه الزد الاليمنت اللي في الزد بس ما تكونش في الزد بوزيتيف؟ هيبقى الزد نيجاتيف والزيرو. اوكي طيب زد ديفرنس ان، لما اعمل الاليمنت اللي في الزد بس ما تكونش في الان هتكون الزد نيجاتيف. تمام يا شباب؟ طيب نكمل كده مع بعض. نمبر 8. في نمبر 8 بيقول لي absolute value negative 9 plus 3 over 2 all of them inside absolute value. طيب الاول هنعمل absolute value negative 9 تبقى 9 9 plus 3 تبقى 12 12 over 2 تبقى equal 6. كل ده inside الابسوليوت فاليو. الابسوليوت فاليو لل 6 تبقى equal 6. اوكي طيب 8 over ال 4 with z. الاول هتقول لي الفراكشن doesn't belong to z، اقول لك good، بس ده مش فراكشن بس. لو انت هنا ال 8 عملت لها divided ال 4 هتبقى equal 2، وال 2 هنا belong لل z. نمبر 10 absolute value negative 5 plus absolute value 7. الابسوليوت فاليو نيجاتيف 5 تبقى 5 بلس الابسوليوت فاليو لل 7 7. 5 بلس 7 equal 12. set 7 with z. ال 7 هنا هي belong لل z بس ده set يا مستر، يبقى هنا subset. اوكي يا شباب؟ طيب next page the smallest non-negative integer. دي بردك من النوتس اللي محتاج تبقى انت حافظها وموجوده وهتلاقيها في السمري. السمولست نون نيجاتيف، مين السمولست وما يكونش النيجاتيف؟ هتلاقيه الزيرو. الست 5 مع الزد هي سبست. الجريتست نون بوزيتيف، جريتست بس ما تكونش بوزيتيف هي الزيرو بردك يا مستر. اوعى تقول لي ال1 لان ال1 هو الجريتست ايه؟ بوزيتيف. انا عاوزه جريتست بس ما يكونش نيجاتيف، والجريتست مش هيكون 1 تمام لان ده سمولست بوزيتيف. تمام يا شباب؟ طيب نمبر 16 the integer number just before the number negative 9. انا هنا عاوز النمبر اللي before النيجاتيف 9. هتقول لي نيجاتيف 10، اقول لك هتقول لي نيجاتيف 8، اقول لك wrong. ليه يا مستر؟ لان before معناها less than، فانا هنا عاوز السمولر than نيجاتيف 9 هيكون النيجاتيف 10. لما بيقول لك before يبقى هي less than، طب after يبقى ده more than. فانت خلي بالك من البوينت دي عشان دي بتوقعنا كتير قوي يا شباب. طيب if x equal negative 4 y equal 5 then xy
يعني ايه يا مستر اكس واي؟ يعني اكس ملتبلاي الواي. طب الاكس الفاليو بتاعتها هنا بنيجاتيف 4 ملتبلاي الواي اللي هي ال 5. لما اعمل نيجاتيف 4 ملتبلاي 5 هتبقى ايكوال نيجاتيف 20. The additive inverse of 2. يعني ايه additive inverse يا شباب؟ الاديتيف انفرس بنعمل تشينج للساين. فلو هي بوزيتيف هتبقى نيجاتيف، نيجاتيف تبقى بوزيتيف، فهنا ال 2 دي بوزيتيف، يبقى الاديتيف انفرس نيجاتيف 2. نمبر 19 the multiplicative neutral of integer. بردك دي بأكد عليها من النوتس اللي موجودة في السمري اللي هتلاقيها بردك موجودة في الشيت. يبقى أهم حاجة يا شباب تركز في السمري، لأن السمري ده مهم جدا، هيساعدنا في التشوز والكومبليت وهيساعدنا في الإساي بروبلم. طيب the multiplicative neutral integer ده ال1. لما يقول لي additive neutral يبقى ال0. طيب نيجاتيف 7 باور 0. النيجاتيف 7 باور 0 ده ب1. any number باور 0 ب1. يبقى هنا في نيجاتيف تبقى نيجاتيف 1. اوكي تمام. 6 باور 2 تايمز 6 باور 3 اوفر 6 باور 5. في منكم كتير قوي بيستعجل ويمسك الكالكليتر. انا مش عايزك تستعجل تمسك الكالكليتر. هنا البيزز كلها 6 فهتعمل 1 6. وفي التايمز بنعمل بلس للباور يعني 2 بلس 3. واوفر يعني ديفايدد، ففي الديفايدد في الباور بنعمل ماينس. ماينس كام فينا؟ باور 5. يبقى هنا 2 بلس 3 5. 5 ماينس 5 تبقى 0. اوعى تكتب 0، هي 6 باور 0. any number باور 0 هتبقى 1. Number 22. If x equals 3, y equal negative 4, then the negative number from the following is. يعني أنا مديك شوية expressions وعاوز أعرف مين في الإكسبريشنز دول اللي هيديني الريزلت بتاعي يكون negative number. فأنا هنا x plus y power 2. أدي x plus y power 2. الx الفاليو بتاعتها ب 3 plus الy هي negative 4 power 2. خلي بالك بقى عشان في ناس كتيرة هتقع في البوينت دي. لما تيجي تعمل نيجاتيف نمبر وفي اي باور لازم تحط براكت كده، عشان انت هتعملها من غير بالكالكوليتر هتعملها من غير براكت هتبقى رونج. يبقى لازم احط البراكت ده. طب ليه ايه لازمة البراكت ده؟ لما الباور ده يبقى على النيجاتيف وعلى النمبر. اوكي؟ فهنا نيجاتيف 4 باور 2. الايفن ده في الباور ايفن هيكنسل النيجاتيف، يبقى 3 بلس 4 باور 2 يعني 3 بلس 16 هتبقى equal 19. طب هو عاوز نيجاتيف يبقى ده رونج يا مستر، يبقى ده ما ينفعنيش نمبر ايه. نمبر 2 x باور 2 ماينس y. ادي x باور 2 ماينس الواي. x باور 2 يعني 3 باور 2 ماينس الواي يعني نيجاتيف 4. نخلي بقى ان لما يكون نيجاتيف وماينس ورا بعض كده بتتعمل تشينج لبوزيتيف. تعمل تشينج لايه؟ لبوزيتيف. فبقت 9 بلس ال 4 تبقى ايكوال 13 وانا عاوزه بردك نيجاتيف يبقى ده بردك رونج. لتر سي x باور 2 بلس y باور 3. طيب هنا x باور 2 يعني 3 باور 2 تمام بلس الواي اللي هي نيجاتيف 4 باور 3. ممكن تعملها على الكالكوليتر وممكن اعملها بالستبس. ادي 3 باور 2 تبقى 9 بلس نيجاتيف 4 باور 3 هتبقى نيجاتيف 64. فبوزيتيف نيجاتيف هتبقى تشينج تو نيجاتيف. لما اعمل 9 ماينس 64 هتبقى 55 بس نيجاتيف. هو ده يا مستر النمبر النيجاتيف نمبر. طيب بالنسبه بقى اللي هيسالني يقول لي مستر واحنا في التشوز وفي الكومبليت بنحتاج الستبس؟ طبعا لا، انا مش محتاج الستبس بتاعتك خالص، تبقى اعملها في الكومبليت والتشوز. الستبس ديت بتعملها ليه؟ عشان بس تبقى ميك شور تبقى متاكد ان الانسر بتاعتك كوريكت. لو انت ما عملتهاش مفيش اي مشكله خالص ومفيش ماركس عليها. اوكي تمام. تعالى النمبر 23 نيجاتيف 357 باور 0. احنا اتفقنا ان any number باور 0 تبقى ايكوال 1. هو حد يقول لي نيجاتيف 1؟ ما انت قلتها هنا مستر نيجاتيف 1 ليه؟ اللي هي في نمبر 20، لان هنا في نيجاتيف اوتسايد البراكت فتبقى نيجاتيف 1. انما هنا مفيش نيجاتيف، ده هنا بوزيتيف. اوكي نمبر 24 وعاوز تركز كويس جدا في نمبر 24. 5 باور 4 بلس 5 باور 4 بلس 5 باور 4 بلس 5 باور 4 بلس 5 باور 4. ايه ده؟ يعني مين على الكالكوليتر يا مستر؟ اقول لك لا. ليه؟ لان مش هتلاقي الريزلت هنا.
هنا بيديك ايه؟ بص مديك ايه؟ 5 باور 20 5 باور 4 5 باور 8 4 باور 5. ما هنعمل ايه؟ قال لي لوك تو بيز. البيز هنا بكام؟ 5. طب يا ترى ال 5 دي معمول لها ريبيتد 5 تايمز، يعني 1 2 3 4 5 معمول لها ريبيتد 5، فتروح عامل اد 1 ان باور، تعمل بلس 1 للباور، يعني هنكتب ال 5 اهي، ال 4 دي تبقى باور 5. بس كده يا مستر. يبقى لو البيز هنا 5 لازم تكون معمولها ريبيتد 5، لو البيز 3 لازم يكون معمولها ريبيتد 3 عشان تعمل اد 1 للباور. طب البيز هنا ب 6 يبقى لازم تكون معمولها ريبيتد 6 عشان تعمل اد 1 لمين؟ للباور. طب مستر لو هي مش معمول لها ريبيتد 5، هنا بقى تعملها بالكالكوليتر. اوكي؟ طيب نيجاتيف 1 باور 100 بلس نيجاتيف 1 باور 101. برضك جريتوا واستعجلتوا ومسكتوا الكالكوليتر وعملتوها على الكالكوليتر. ماشي، بس ليه خدنا الوقت ده؟ ما احنا كنا ممكن نقول ان الباور هنا ايفن فهيكنسل نيجاتيف، فبقت 1 باور 101 بلس هنا الباور هنا اود عشان اليونتس بتاعتي ب 1، فيبقى الاود هيعمل دروب للنيجاتيف فبقت نيجاتيف 1. 1 بلس نيجاتيف 1 تبقى ايكوال 0. Number 26. If the 5 minus x power 3 plus 2x equals 7، دي كده مديني equation. الايكويشن دي عاوز اعرف الديجري بتاعتها. طيب عشان نعرف الديجري بتاعت الايكويشن هي ال highest power of variable. خلي بالنا هي ال highest power of variable. ماشي يا شباب؟ يبقى الهايست باور لمين؟ للفاريبل. ففين الفاريبل؟ اللي هو الاكس والاكس دي. هنا باور ايه؟ باور 1 وهنا باور 3، يبقى هنا ثيرد ديجري. يبقى عشان اعرف الديجري بتاعت الايكويشن او بتاعت الانيكواليتي هي بتقول الهايست باور اوف فاريبل. طيب نمبر 27. The solution set in Z of equation 4x plus 1 equal negative 1. دي كده equation هنعملها solving عادي. ادي 4x plus ال 1 equal negative 9. البوزيتيف in another side negative، يبقى ال 4x equal negative 9 minus ال 1 تبقى equal negative 10. يبقى ال x equal negative 10 over ال 4 هتبقى equal negative 5 over 2. طب يا مستر هو ال negative 5 over 2 belong لل z؟ لا يا مستر، يبقى دي السوليوشن سيت بايه؟ ب 5. اوكي؟ طيب نمبر 28. if 3x equal negative 12. طب هنا في حاجه جنب الاكس هتعمل اوتسايد؟ مفيش الا التايمز بس، يبقى التايمز in another side هتبقى divided 3 هتبقى negative 4. طب هي النيجاتيف 4 belong للزد بوزيتيف؟ يبقى خلي بالي هي الايكويشن او الانيكواليتي belong لمين؟ للناتشرال ولا للزد ولا للزد بوزيتيف ولا للزد نيجاتيف؟ تمام؟ فهنا النيجاتيف 4 doesn't belong للزد زد بوزيتيف، يبقى هنا السوليوشن سيت equal 5. نمبر 29. the 4x plus 3 equals 7. الايكويشن دي الديجري بتاعتها احنا قلنا الهايست باور اوف فاريبل، فالفاريبل هنا عندي اللي هو الاكس، يبقى الباور وات؟ باور 1، يبقى هنا first degree. تمام. نمبر 30. if x plus 3 is additive inverse of negative 4. خلي بالك بقى كويس قوي معايا في دي. يعني ايه؟ سيبك بس من x plus 3 دلوقتي. الاديتيف انفرس للنيجاتيف 4 هتبقى 4. يبقى ال x plus 3 equal 4. يبقى تاني كده يا مستر ده هو دخل الايكويشن مع مين؟ مع الاديتيف انفرس. يبقى هنا x plus 3 is the additive inverse of negative 4. فالبوزيتيف in another side negative، يبقى 4 minus 3 تبقى equal 1. يبقى لما احط ال 1 بلس 3 تبقى 4. في واحد تاني يقول لي ليه يا مستر عملت كده؟ احنا كنا ممكن نعمل حاجه تانيه خالص. اقول لك ايه هي؟ هتقول لي يا مستر ان الاديتيف انفرس بتاعت النيجاتيف 4 هي 4. تمام. طب ايه النمبر اللي انا اعمله بلس 3 يطلع لي 4؟ هقول لك 1. اقول لك جود، مفيش مشكله. تمام. طيب نمبر 31. if x minus 5 equal negative 9 والx belong للn، يبقى هنعمل النيجاتيف 9
بلس ال 5 تبقى ايكوال نيجاتيف 4. طب يا ترى النيجاتيف 4 belong للان؟ نو، يبقى هنا السوليوشن سيت ب 5. طيب نمبر 32، وركز بقى في 32 دي كويس جدا عشان كتير قوي بتيجي في امتحانات. The greatest number which satisfies the inequality x less than or equal 1. يعني ايه يا مستر satisfy the inequality؟ يعني بتقول لي ان الايكواليتي دي تبقى متحققه، يعني تبقى صحيحه، تمام، تبقى كوريكت. فانا هنا عاوز الجريتست، خلي بالك كمان، يعني ممكن تلاقي هنا في اكتر من تشويس كوريكت ويكون في بس هو واحد اللي كوريكت، ان هو بيقول لي ايه الجريتست نمبر. طيب مين الجريتست؟ مين الاكس هنا تكون less than or equal 1. طبعا الايكوال 1 اهو، تمام، وليس ذان هلاقي الزيرو وهلاقي النيجاتيف 1 وهلاقي النيجاتيف 2. ايه ده كلهم يا مستر. طب مين بقى الجريتست فيهم؟ قال لي ال1، لان انا عاوز الجريتست يكون ساتسفاي، فال1 هنا بالنسبه لي. طيب the solution set of inequality negative 2 less than x less than 0. ايه ده؟ انا اول مره اشوف الانيكواليتي دي. هو الاكس هنا بتوين النيجاتيف 2 والزيرو. ايه النمبر اللي بتوين النيجاتيف 2 والزيرو؟ النيجاتيف 1 بس، مفيش حاجه تاني. اوكي؟ طيب the solution set of inequality 3x plus 1 more than 1. فالبلس 1 in another side minus، يبقى 3x less more than 1 minus 1، يعني 3x more than الزيرو. هنعمل divided 3 divided 3 هتبقى ال x more than 0. ايه النمبر more than 0؟ ال 1 وال 2 وال 3 وال 4 وال 5 and so on. طب احنا قلنا 1 من اول ال 1 يبقى ده ال z positive. تمام. Number 35. All the following numbers satisfy the inequality x less than negative 3 except. هنا بيقول لي كل النمبرز دي هتبقى satisfy للانيكواليتي دي except without. طب يا ترى النيجاتيف 5 less than نيجاتيف 3؟ طب النيجاتيف 6 less than. طب النيجاتيف 2؟ لا النيجاتيف 2 دي more than. ماشي يا شباب؟ طيب number 36. If a negative 2 2 and b 1 2 then ab equal what length unit. يعني انا عاوز اعرف اللينس بتاعت الاي بي. طيب عشان نعرف اللينس بتاعت الاي بي هنا عندي اوردرد بير للاي والبي، فهنعمل ايه؟ انا بس عاوزك تاخد بالك كده من الاي والبي. هتلاقي هنا السكند كوردينيت ده كده بقول عليك سكند كوردينيت وده الفيرست كوردينيت. السكند كوردينيت هتلاقيه سيميلر فكنسله على طول. يبقى انا هعمل نيجاتيف 2 ماينس ال1، بس بليز نعمله انسايد ابسوليوت فاليو. يبقى نيجاتيف 2 ماينس ال1 تبقى ايكوال نيجاتيف 3 ابسوليوت فاليو تبقى ايكوال 3. طب في واحد تاني يقول لي مستر طب ما احنا المفروض نعمل البي ماينس الاي. تعالى نعملها كده بي ماينس ايه، يعني 1 ماينس النيجاتيف 2 بس بردك انسايد الابسوليوت فاليو، بردك هتديني ذا سيم انسر. يبقى سواء عملت الاي ماينس البي او بي ماينس الاي هيديني ذا سيم انسر، بس اهم حاجه تكون اللينس انسايد الابسوليوت فاليو، ما ينفعش يكون اللينس بنيجاتيف. طيب نمبر 37. The image of 3 3 by translation negative 1 و 2. انا هنا عاوز اعرف الايمج بتاعت البوينت دي بترانسليشن، فالترانسليشن بنعمل بلس، يبقى 3 بلس النيجاتيف 1 هتبقى 2 و 3 بلس 2 تبقى 5، يبقى الايمج بتاعتي 2 و 5. اوكي؟ next question. The image of negative 2 negative 1 by translation x minus 1 y minus 2 is. هو ايه الاكس والواي دي؟ يا عم شيل الاكس والواي ولا تزعل نفسك خالص، عادي جدا. فهنعمل بلس عادي لان اتفقنا الترانسليشن هتعمل بلس، يبقى نيجاتيف 2 بلس نيجاتيف 1 تبقى نيجاتيف 3، ونيجاتيف 1 بلس نيجاتيف 2 تبقى نيجاتيف 3 also. يبقى الانسر بتاعتي هي نيجاتيف 3 نيجاتيف 3. Number 39. There's a surface area of circle of diameter 7 cm. خلي بالك بقى هنا انا عاوز الاريا بتاعت السيركل. الاريا بتاعت السيركل هي باي r باور 2. طيب الار ده اللي هو الراديوس، بس هنا الجيفن بتاعي diameter، يبقى must be find half. find its half. الهاف بتاعت ال7 هتبقى 3.5. يبقى انا هنا هعمل باي اللي هي 22 over 7 times
3.5 باور 2. يبقى الريزلت بتاعتي هي 38.5. اوكي تمام. Number 40. A circle its diameter is 16. Then its surface area equal space pi. ايه ده؟ هو ايه equal space pi دي يا مستر؟ يعني هو مش عاوزك تحط الفاليو بتاعت الباي، هو عاوزك تسيب الباي. هو كل اللي عاوزك تعمله عاوزك تعمل كالكوليت للr باور 2 بس. فهنا الديامتر 16 يبقى الراديوس بتاعت الهاف بتاعتها 8. لما اعمل 8 باور 2 هتبقى 64 بس كده يا شباب. تمام؟ Number 41. A surface area of circle of radius 14 centimeter equal space centimeter square والباي 22/7. الراديوس هنا بقى المرة دي بايه؟ 14. يبقى هنعمل باي اللي هي 22/7 times 14 باور 2 يبقى equal 616. اوكي؟ تمام. Number 42. A cube of edge length 6 centimeter. Then its total area. Total area. نخلي بالنا احنا اتفقنا ان في الشيت ده اخر الشيت هتلاقي فيه summary. السامري دي فيها الرولز وفيها النوتس اللي محتاج حافظها. فهنا الكيوب عاوزين نعمل كالكوليت للتوتال اريا اللي هي 6 اي باور 2. في واحد تاني حافظها هي 6 تايمز اريا فيس اريا. اقول لك تمام، ما هي الفيس اريا يعني نعمل ايدج ملتبلاي ايدج، فانا عملتها اي باور 2. تمام، يبقى ال 6 باور 2 تايمز ال 6 تبقى ايكوال 216. تعالى بقى نشوف نمبر 43 كده. A sum of ages. لما يديني sum of ages must be divided 12 to find age length. يبقى أول حاجة هنعملها نعمل calculate الage length، إن أنا أعمل sum divided 12 تبقى equal to. هو بيقول لي then its age length، هو عاوز age بس يبقى 2. Number 44. If the lateral area of a cube is 64 then its total surface area. هنا الجيفن اللاترال وعاوزين نعرف التوتال. طيب هنعمل ايه؟ اللاترال اريا هنعملها ديفايدد ال 4. ليه؟ لان اللاترال اريا هي ايكوال 4 اي باور 2. يبقى ال 64 ديفايدد ال 4 تبقى ايكوال 16. ده مين بقى يا مستر؟ ده اللي هو الاي باور 2. طب التوتال سيرفيس اريا يعني 6 اي باور 2، يعني 6 ملتبلاي 16 من غير باور 2. ايه ده؟ طب ليه ما عملناش باور 2؟ لان انت اللي عملت لها ديفايدد 4 كده ما جبتش الايدج، انت كده عملت كالكوليت للايدج باور 2 اللي هي الفيس اريا. يبقى 6 تايمز 16 تبقى ايكوال 96. Number 45. If a total area of a cube is 24 then its age length. هنا التوتال اريا بتاعت الكيوب هي 24، يبقى هنعمل ديفايدد ال 6. ليه؟ عشان تعمل كالكوليت الايدج باور 2. يبقى 24 ديفايدد 6 تبقى ايكوال 4. ده كده الاي باور 2. طب مستر احنا عاوزين نعمل كالكوليت للايدج لينس. يا ترى ايه النمبر اللي انا اعمل له تايمز اتسلف يبقى ايكوال 4؟ هو ال 2. طب مش عارف وفي نمبر تاني غير ال 4 ومش موجود، مش حافظه في التيبل، فهنعمل حاجه على الكالكوليتر اسمها سكوير روت. يبقى هنعمل سكوير روت وتكتب ال 4 هيطلع لك الايدج لينس. تمام؟ طيب نمبر 50. If a total area of a cube is 600 centimeter square then a face area التوتال area 600 يبقى divided 6 تبقى equal 100. ال 100 دي for what؟ for age power 2 يعني اللي هي الفيس اريا، يبقى هنا equal 100. Number 56. A parameter of one face of a cube is 20. هنا البارامتر الجيفن المرة دي البارامتر يبقى divided 4. يبقى 20 divided 4 تبقى equal 5. ده كده الايدج لينس. التوتال يبقى 6 e باور 2 يعني 6 multiply 5 باور 2 يبقى equal 150. Number 57. If a total area of a cube is 150 أول حاجة نعملها نعمل divided 6 to find h باور 2 يبقى equal 25. ده e باور 2. تمام. بص بقى بيقول لك ايه؟ then its volume. ايه ده؟ ده الفوليوم ده انا سمعته في الفيرست ترم يا مستر، ايه اللي جابه هنا؟
عادي الماث تراكمي، لازم نبقى عارفين الرولز كلها تبقى معانا، وبرضك هتلاقي الرول موجوده في الشيت. انا باكد تاني، خلي بالك التريكات الكتيره دي موجوده في الفيديو، فاوعى تفوت حاجه من الفيديو، اوعى تجري الفيديو. تمام؟ يبقى هنا الاي باور 2 يبقى هنعمل الاول سكوير روت عشان نجيب الايدج لانس، يبقى ال 25 هتبقى ب 5، ده كده الايدج. طب الفوليوم، الفوليوم نعمل ايدج ملتبلاي ايدج ملتبلاي ايدج، يعني 5 تايمز 5 تايمز 5 تبقى 125. نمبر 58. if a volume of a cube is 1000. ايه ده؟ ده المره دي بقى الجيفن الفوليوم. طب نعمل ايه؟ يعني بشوف النمبر اللي اتعمل له تايمز اتسلف، تايمز اتسلف يبقى ايكوال 1000. طب انا مش عارف يا مستر، في واحد تاني قال لي 10، اقول لك جود، بس في واحد تاني مش عارف، اقول له ايه؟ فبنعمل كليك على شيفت وبعدين السكوير روت، فهيطلع لي الساين دي السكوير روت وعليها 3 كده. تمام؟ وهنكتب هنا ال 1000 هتبقى ايكوال 10. اوكي؟ يبقى then its total area، التوتال اللي هي 6 e باور 2، يبقى 6 multiply 10 باور 2 هتبقى equal 600. Number 59. In the cube each face is، الكيوب احنا عارفين ان each face is square but cuboid each face is rectangle. Number 60. The area of one face of a cube space its total area. ايه ده؟ انا اول مره اشوف السؤال ده يا مستر. طيب بالراحه كده، التوتال اريا هي ايكوال بتاعت الكيوب هي 6 e باور 2 او 6 اريا فيس اريا. طب الفيس اريا هنا هتبقى ايكوال ايه؟ 1 over 6 من التوتال اريا. طب لو هنا lateral يبقى 1 over 4 from lateral area. The cube has 8 vertices with 12 edges. A parameter of a square of side length 1 cm. ايه ده؟ parameter of square هي side by 4، يعني 1 by 4 ب 4. ايه ده؟ دي حاجة سهلة قوي. ما الحاجات دي بيسألني فيها. طيب the total area of a cube، التوتال area of one face times 6. تمام. The lateral area of a cuboid with length 3 width 2 and height 5. اللاترال اريا بتاعت الكيوبويد هي البارامتر ملتبلاي الهايت. فالبارامتر انا عندي الجيفن بتاعي length width، يعني length plus width all multiply by 2 and then multiply by height. فاللينث هنا ب 3 plus 2 all multiply by 2 times الهايت اللي هي ال 5. 3 plus 2 5 5 times 2 يبقى 10 10 multiply 5 تبقى equal 50. Number 65. If the lateral area of a cuboid is 140 centimeter square and the dimensions of its base 4 centimeter and 6 centimeter then its height. هنا بقى عاوز يعمل calculate الهايت. عشان نعمل calculate الهايت هنعمل lateral area divided البارامتر. يبقى lateral area divided ايه؟ البارامتر. ادي lateral area. يبقى اول حاجه لازم نعمل calculate لمين؟ للبارامتر. يعني هعمل ال 4 plus 6 يبقى 10 times 2 تبقى equal 20. يبقى هنا هعمل 140 divided ال 20 تبقى equal 7. تمام. 68. Measure of angle of circular sector whose area represent 1 over 4 from the area of circle equal space. ايه ده بقى يا مستر؟ انا هنا عاوز اعرف الميجر بتاعت الانجل بتاعت السيركلر سيكتور اللي ريبريزنت 1 over 4. طب احنا حافظين ان ال sum of measures of a cumulative angles at the center of circle equals 360. يبقى انا هعمل 1 over 4 times 360 تبقى equal 90 degree. تمام. Number 69. 25% represent a circular sector with measure of central angle. هنا المرة دي بقى بداني برسنتج عادي. البرسنتج نعملها divided 100 وبردك times 360 تبقى equal 90. يبقى سواء fraction أو percentage هعمل times 360. اوكي؟ تمام. Next page.
A class has 40 pupils, 30% of them play football, and 50% play basketball, and 20% play handball. Then football has space by pupils. طيب هو هنا عاوز مين؟ الفوتبول. الفوتبول البرسنتج بتاعتها 30، يبقى هنعمل 30 over 100 times التوتال بتاعنا اللي هو بتاع البيوبلز بتاع الكلاس 40، يبقى 30 over 100 times 40. هنكنسل ال 2 0 او نعملها بالكالكوليتر تبقى equal 12 pupils playing football. Number 71. Measure of angle of circular sector whose area represent third، يعني 1 over 3 multiply 360 تبقى equal 120. Number 72. 20% represent a circular sector، بردك 20% يبقى 20 over 100 multiply 360 cancel 320 أو بالكالكوليتر تبقى 72. A pie chart whose angle measure is 60, then its area represent of the circle area. ايه ده؟ ده انا هنا بقى عاوز اعرف هي قد ايه من السيركل ال 60 ديجري ديت الميجر بتاعت الانجل دي. فنعمل ايه؟ قال لي بدل ما نعمل تايمز 360 هنعملها ديفايدد 360. يبقى عشان نعمل نشوف هنا الفراكشن بتاعنا قد ايه او ريبريزنت قد ايه من الاريا بتاعت السيركل، فبنعمل ديفايدد 360. يبقى 60 ديفايدد 360 يبقى 1 over 6. طيب the sum of measures of angles of the circular sectors about the center of circle equal 360. If a die is rolled once, then probability of getting a number 6. الداي or dice عملنا لها rolled رميناها، فانا عاوز البروبابيلتي بتاعت getting number 6. هو في how many 6 في الداي؟ هي 1. والداي how many faces؟ 6، يبقى 1 over 6. Number 77. If a die is rolled once, a probability of getting an even. ايه even number اللي في الداي؟ عندنا ال 2 ال 4 ال 6، يعني 3 over ال 6 faces، بس لازم نعملها simplify تبقى 1 over 2. Number 78. If a die is rolled once, then probability of getting number less than or equal 3. ايه number less than or equal 3؟ less than 3 ال 2 وال 1 or equal يعني also 3، يعني كده عندنا 3 digit over ال 6 يبقى بردك 1 over 2. If a die is rolled once, then probability of getting numbers satisfy the inequality 3 less than or equal x less than or equal 5. فهنا في equal يبقى 3 و equal يعني ال 5. ايه number between 3 و 5؟ ال 4. يبقى how many number؟ 3. يبقى 3 over 6 بردك 1 over 2. اوكي؟ طيب next page. If the probability of success student is 60%, then the probability of his failure. طيب انا هنا عندي السكسس بتاع student 60%، هو دخل exam والسكسس بتاعته 60%. يا ترى الفيلر بتاعته ان هو يفشل في الامتحان البروبابيلتي بتاعتها تبقى كام؟ قال لي التوتال must be equal 100%. فانا هعمل 100 minus 60 يبقى equal 40%. نخلي بالنا ان ممكن ما يكونش 40% يكون fraction، فلو fraction هعمل ال 40 over ال 100 تبقى equal 2 over ال 5. اوكي؟ A bag contains 5 red balls, 2 green and 3 white balls. Then probability of red or white ball. In the first must be find total. أول حاجة لازم نجيب التوتال بتاع البولز. 5 plus 2 plus 3 يبقى equal 10 balls. طب هو عاوز الريد or white. الريد 5 والوايت 3 يبقى هعمل لهم بلس يبقى 8 over 10. أجي أدور عليها مش هلاقيها. شور طبعا. ليه؟ لأن لازم أعملها simplify تبقى equal 4 over ال 5. Number 82.
cards are numbered from 1 to 24. يعني الكاردز بتاعتنا معمول لها من 1 لغاية 24. A card is drawn randomly. Then the probability that the card carries multiples of 4. يعني ايه يا مستر multiples of 4؟ يعني الريزلت بتاعت التيبل بتاعت 4. يعني 4 multiply 1 4، 4 multiply 2 8، 4 multiply 3 12، 4 multiply 4 16، 4 multiply 5 20، 4 multiply 6 24، 4 multiply 7 28. وهنعمل stop. ليه؟ لأن الكاردز بتاعتي numbered from 1 to 24. يبقى هنا في كام نمبر؟ 1 2 3 4 5 6. يبقى هنا 6 over 24. واعمل simplify برضك يا مستر. 6 over 24 تبقى equal 1 over 4. Number 83. If the probability of occurrence of an event is 3 over 5, then the probability of the non-occurrence of this event. يعني ايه يا مستر السؤال ده؟ يعني انا بقول لك ان لو حاجه هتظهر لي 3 over 5، لو مش هتظهر معايا هنعمل ايه؟ قال لي اعمل الدينامينيتور ماينس النمريتور. اعمل ايه؟ الدينامينيتور ماينس مين؟ النمريتور. يعني 5 ماينس 3 تبقى 2، وحط الدينامينيتور زي ما هو. يبقى انا هعمل الدينامينيتور ماينس مين؟ النمريتور. هيبقى 2 واعمل دروب لمين؟ لل5. Number 84. As choosing a letter randomly from the letters of the word Mona, then probability of choosing letter M. هنا في how many letter M؟ و 1M. طب how many all letter 1 2 3 4 يبقى 1 over L4. Probability of A equals 0. Then A is called space. مين اللي هو البروبابيلتي بتاعت الزيرو؟ قال لي impossible. A coin was tossed once. Then probability of getting a tail or head يبقى half. سواء tail أو كتب لي head في الكوين هي half. If a die is rolled once, then probability of getting number 5. Of getting number A 5. getting number 5 وrolled يبقى هنا في die هي 1 over L6 لأن في has 1 5. A die is rolled once. Probability of getting an odd number. مين ال odd number؟ ال 1 وال 3 وال 5. يبقى عندنا 3 over ال 6 يبقى بردك half يا مستر. If a die is rolled once, then probability of getting a number less than or equal to. A number less than or equal to ال 1 and 2 ده اللي في الداي. طب هنا how many number؟ يبقى 2 element over 6 يعني 1 over 3. اوكي؟ طيب بكده نكون خلصنا الجزء الاول من مراجعة الماث. خلصنا جزء التشوز. تقدر تحلوا بقى اي تشوز واي كومبليت هتقابلكم ان شاء الله. هيكون في حلقة تانية خاصة بالإساي بروبلم. انتظروني اشوفكم في حلقة جديدة. Goodbye and good luck.